إذا أنت من عشاق تيراميسو، cake roulé و spéculoos، نجم تعملهم مع بعضهم بأسهل طريقة sans cuisson، والنتيجة بنة على بنة، يجي خفيف يذوب في الفم. نودكم وما نشهيكم. اول حاجة ركبت crème liquide entière باردة على اقصى سرعة لين تخثر بالباهي. خديت crème mascarpone، زدتها سكر محور مغربل، crème spéculoos، وركضتهم لمدة دقيقة تقريبا. زدت ال crème liquide اللي ركضتها على مراحل ونخلطه بسياسة من الفوق للوطة. خذيت biscuit à la cuillère وغطسته في الحليب. نجمو تغطسوه في قهوة باردة باش يجي بالضبط كيف ما في التيراميسو، اما اذا عندكم شكون ما يحبش القهوة ولا صغار نجمو تغطسوهم في حليب بارد. حطيتهم على papier cuisson بحذا بعضهم وعملت ثلاثة صفوف. من بعد حطيت فوقهم ال crème mascarpone ووزعتها بطريقة متجانسة. زدت فوقها شوية من crème spéculoos، شوية biscuit spéculoos مهروش، وروليتها بسياسة وغطيتها ب papier aluminium وخليتها تبات ليلة كاملة في الفريجيدير. من غدوة زينتها ببقية ال crème mascarpone، عملت فوقها خطوط بال crème spéculoos ذوبتها شوية، وزدت زينتها بالبسكويت المهروش، chips de chocolat. طريقة التزيين راهو حسب رغبتكم، وال résultat بنة كبيرة بالحق، من أبن les cakes اللي عملتهم، سهلة ومضمونة من أول تجربة. إن شاء الله تجربوها وإن شاء الله تعجبكم. نتقابلوا بإذن الله في وصفة جديدة، وصحة وبشفاء ليكم.